أنا للأسف شغال في صيدلية، وأكيد كلكم عارفين المواقف اللي بتحصل لنا والناس اللي بنتعامل معاهم بيكونوا عاملين إزاي. يعني مثلا اللي بيجي يقولك أنا عايز العلاج اللي لونه أبيض وفيه خط أزرق وطعمه مر والحباية بتاعته مقاسها 5 في 6، ويقول كل التفاصيل ما عدا أهم تفصيلة فيهم اللي هي اسم العلاج نفسه. بس كل ده كوم، والست اللي جات لي النهاردة كوم تاني خالص، وبتقولي إنها عايزة ب10 جنيه جبنة بيضة. فأنا رديت بكل هدوء وقلت لها حضرتك دي صيدلية مش سوبر ماركت. تقريبا كده ما سمعتنيش، وكانت لسه مصممة أجيب لها الجبنة من عندي جوه. ولما لقيت كلام كتير قلت أريح دماغي واخدت منها الفلوس ورحت اشتريت لها الجبنة البيضة من السوبر ماركت اللي جنبنا. رجعت اديت لها الكيس وأنا متوقع تشكرني أو حتى تدعي لي دعوة حلوة، لكن لقيتها بتقول لي بكل ثقة ما تكمل بضاعتك بدل ما تروح تجيب من الراجل اللي جنبك. يا سلام، يعني أنا اللي غلطان في الآخر؟ لا ثواني بقى، معلش يا حاجة، طالما حضرتك شايفة وواعية ومركزة ما رحتلهوش ليه من الأول وجاية تشتري جبنة من الصيدلية؟ أنا خلاص تعبت وبفكر أسيب الشغلانة دي، وبفكر أفتح كشك سجاير وارتاح من وجع الدماغ ده.